كل دقيقة تمشيها على ال tapis تاخذ 30,000. صاحبي سخونة يا صاحبي، برا يا معلم، مشت معاك، اي مشت. على شرط تكون عامل لي abonné. لا حي. كل درج باش نزيد في السرعة، إذا وقف لازم يكون بالضبط في 5 10 15 20 دقيقة، غير هيك يخسر الفلوس الكل. ابدأ. جري هكاك ولا يهم. معناتها 1,800,000 ساعة. بالراس اخوي. هيك باش نفلس يا ولد. وصلت للدرج. لا. عندك 150,000، كمل ولا ما تكملش؟ ما تحكيش عليه الدرج، انا نكمل، انا نكمل. راني يعني باش نزيد في ال vitesse. لا لا لا. عاد لا يا دي، حتى الجمودي ما جراش هيك راه. زيد زيد في ال vitesse، زيد زيد. والله صحيح حقاني، والله صحيح صح. كمل كمل دقيقتين. براس والديك ولا لا. ولا تخسر. ودي انا معاش لاقي. كمل دقيقتين مازالوا. ودي معاش لاقي الكليبه في رجلي اصلا يا ودي، بيلت صحيح. راس. ولا صحيح صح. خسرت راك. قسم على الله من الفلوس صح. اسمعني، تعبك ما يمشيش خسارة، هاي 50,000. برا يرحم والديك صح.